ندخل في النقطة الثانية بتاع تأثير هذا التدوين على ما وصل لنا وما نراه الآن. احنا شايفين ظاهر مادي موضوع عن الأهرام وغير الأهرام، شايفين في حد بينكرهم؟ طب هل اللي احنا شايفينه ده هو الأهرام؟ هل هي دي الحقيقة؟ هل الأهرام دي على مستوى السطح اللي هو بيسموه الأرض يعني؟ هل هي أهرامنا اللي في الجيزة ولا دهشور ولا هنا ولا هنا؟ نشوف الحكاية بتاعت إيه. نركز على الجيزة شوية. فكرة التدوين عندنا دي ضعفها وضعف المخطوط كان اتكلم عنها وما احبش اعيد كلام حد تاني. الدكتور يوسف دان قال حلقه كلام هايل في لقاء عنده في بيته في اسكندريه. هو بينرفزهم شويه يوسف زيدان مش عارف ليه يعني، مع انه يعني يمكن غيره من ارقام التوزيع ولا ايه ما اعرفش يعني مع ان اكبر واحد بيهاجمه مثلا او اشد الناس هجوم عليه انه بيوزع له النسخ بتاعته كادو. مش عارف يعني ايه حكايته. انا ما اعرفش يوسف زيدان معايا شخصيا، بس بكلم رايي. هو اللي ذكر طالما اقول كلام يبقى لازم اقول لسان صاحبه، لازم اذكر صاحبه، لان قال احنا عندنا مشكله في التدوين ان اللي بيتنقل لنا 5% من اللي اتدون بالمنطقه العربيه دي، في حين اللي بيتفرض علينا بره من العكس اليوناني 95%. دي ارقام الدكتور يوسف زيدان، وهحط نقطه عشان ابدا كلامي. طالما قلت ارقام لازم اقول انسبها لصاحبها. ايه السبب ان احنا بننقل 5% بس او اللي جانا 5% بس؟ اقدم ناس كتبوا او من اقدمهم واهمهم باعتبارهم عاشوا في مصر هم اثنين او اكثر من واحد، بس انا هركز على اثنين: عبد الرحمن بن عبد الحكم والحسن بن زرلق. الحسن ابن زرلق ده ابن المقريزي وابن ابن كثير وابن دغربردي وابن الاسير وابن بغدادي وابن اياس، قبل المجموعه الكبيره دي. في واحد على الفيسبوك جت سيره المقريزي قال ده حمار. انا جسمي اشعر، مش معقول. احنا ده الفيسبوك ده مسخره يعني. قال ايه الحسن بن زرلق وعبد الرحمن بن الحكم ده كلامنا قالوا عنهم ان هذه الاهرام بناها خالقون وليس جن، دي اكبر من الجن. مش ممكن دول اللي مشيوا، ما هو اللي دون قلنا اللي شاهد اللي سمع اللي مش كده، ده اللي بيدون يبقى شاف حاله تانية غير اللي احنا شايفينها. هل الكلام ده من بنات افكاري؟ لا مش من بنات افكاري. بس نقف في لحظه، اذا كان سليمان النبي سليمان او الملك سليمان عشان محدش يدري عن كان معاه جن وعرش سليمان وملك سليمان وهيصه كبيره قوي موجود، ما فيش منها كنبه بالمناسبه، احنا مش لاقيين منها قله، مع ان اللي بناها جن واللي شهدها جن واللي نقلها جن، مش كده؟ ما فيش منها قله، والله ما في قله، مش لاقيين قله كنبه زي ما فيش. طب اذا كان الجن من شيده الجن اختفى، فكيف بمن شيده غير الجن؟ يبقى ابن زرلق على حق في اللي شاهدوا بعينه ونقلوا. لو قفزنا بعدهم ب 300 سنه و500 سنه هنوصل بقى للمؤرخين التقال نقلوا عنه الكلام ده كله، بس في منهم اتكلموا بالارقام زي البغدادي. قال ان اتهدم 18 هرم. 18. انا كتبت مقال من طرح ومن ردح عن دكتور زيدان بخصوص في هذا الشأن يعني. واحد بيطرح حاجه موجوده على الارفف لكن يبدو ان ممنوع تتشاف على التي في والناس العوام يشوفوها، يعني ما ينفعش، لا ده خطر. فاللي حصل ان الدنيا اتقلبت عليه، يعني انتوا غيرتوا عشان مش عارف صلاح ايه وما اعرفش ايه ومش غيرين على 18 هرم. ايه ده؟ ايه الكلام ده؟ نقلوا ايه؟ قال 18 هرم. التانيين اللي معاه المعاصرين ليه قالوا كنا نسير ايام وليالي. في ناس قالت نسير يوم او بعض يوم، وناس تقول ليله، وناس قالوا بنسير ليله، يعني يوم بليله. داخل ايه؟ داخل الاهرام. وكان من الاهرام ما هدم، اتهدم، ووثقوا وسجلوا موضوع الهدم. منهم محاوله هدم الهرم اللي قام بيها بالمناسبه من صلاح الدين. رغم صلاح الدين ده يعني زيه زي غيره، لكن لا، هو اللي قام بالموضوع ده العزيز عثمان ابنه. لكن الاثنين هي على بعضها يعني هيصه يعني كلهم، يعني مش عايز اتكلم يعني عشان الناس تزعل. لكن
اللي الجماعه دول نقلوا لنا ايه؟ نقلوا انه في شيء غريب عن اللي موجود دلوقتي. كل الحكومه بتاعتنا تقفل الممرات دي، تسدها بالابواب اللي انتم بتشوفوها الحديد ديت، ده موضوع الحكومه وليها حساباتها وليها معاهداتها، ما تدخلنيش دعوه بالحكومه بتاعتنا، نظامنا مالناش دعوه بيه، انا ماليش دعوه بيه، انا هدخل اعمل روبن هود وادخل في النظام، انا مالي. لكن لا، فعلا في حاجات كتير مسدوده، وذكرها المؤرخين القدماء. لما المؤرخ القديم يقول لك انا شفت 18 هرم وما يسمى معبد وما يسمى كذا ويسمى كذا موجود هنا وهنا وهنا، يبقى احنا اللي شايفينه دلوقتي ايه؟ انت مش شايف حاجه. انت بتتخانقوا مع بعض دي في مقالات اعلام وعلى الفيسبوك عشان كل واحد يقول انا رايي كذا، وده لا، ده اللي بناه الاسره الرابعه، وده من الدوله القديمه، وبعد كده ده يقول جن وده يقول عفريت وده يقول بلا ازرق. هو احنا اصلا شايفين حاجه؟ يعني موجود بقايا، وهي كلمه اللي بيستخدمها، ما شيده المؤسسون اكبر من قدره الرعاع على هدمه. في رعاع هدمه كتير، لكن في حاجه خاصه بالتقال بقى زي ما بيقولوا، دول ما يقدروش يهدوها. يستخدموا نووي غير نووي اللي عايزين يعملوه، لكن اصلا ده اكبر من قدرتهم على هدمها، لا قديم ولا دلوقتي. ممكن دلوقتي يحاولوا بحرار، يعني مش عايز اخش في النقطه دي. معنى كده ايه؟ معنى كده اللي احنا شايفينه يا جماعه مش هي الاهرام اللي احنا بنتخانق عليها، ومش هي الجيزه، ده في حاجه تانية خالص تحت، وكان موجود حاجه ثالثه خالص فوق. اللي موجود بقايا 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 بواقي، منهم الهرمين الكبار وكم هرم بتوع اللي بيسموهم ملكات والحاجات دي والمعبد، الحاجات الصغيره دي، لكن الباقي هدم بالكامل. هل هذا الفعل او التصرف تم هنا في كلمة بس على السطح؟ لا، ده تم في الكوكب كله. تم في الكوكب كله. فين؟ في اهرام اتزرعت، في اهرام اتدمرت، في اهرام غطاها التلج. ايه علاقه الاهرام دي بينا وبوعينا؟ ايوه ده سؤال. بينا احنا، بخلقنا، بوعينا، بتطورنا كمان. احنا قرد وتطور، هنزعل مش هنزعل، هي دي الحقيقه. قرد خاص او من باقي انواع القرود مش مهم، المهم احنا قرد وتطور وخلاص. ايه علاقه الاهرام دي؟ لما تيجي تبني مدينه جديده زي العاصمه الاداريه الجديده اللي بنبنيها دلوقتي، مش بتبني الشبكات؟ مش تبني الاول حاجه اسمها المرافق، شبكه المرافق. ده كان بيقول في الجيزه. شبكه المرافق دي هي الممرات الرابطه ما بين الهرم، ما بين الفكره الهرميه على كوكب السطح كله، على سطح الكوكب كله. دي شبكه اعصاب رابطه بينها. لو جيت تسدها فعلا تقدر تسدها، بس انت بتنقل لانسان تاني. ولذلك في الاهرام على مستوى الكوكب كلها هتلاقي التقنيه واحده ما اتغيرتش رغم تغيير الشكل، لكن التقنيه واحده. حتى لما حبوا ينقلوا لنا فكره الذكوره على انها مبنى او بنايه حلزونيه كده، لا، طلعت مش كده. لان في قمر سبوتنيك من حوالي اللي انفجر قريب 30 سنه او 20 سنه، انفجر احتمال اكتر، صور قاعده هرميه، ودي نشرتها في الكوكب انتم متابعين بيها. صور قاعده مربعه هرميه لبابل نفسه. يبقى بابل مش ذكوره، بابل هرم. يبقى الهرم موجود في الارض كلها. الهرم فكره وجوديه او تقنيه وجوديه او سبب وجودي. بدون هرم مفيش حياه لينا. ليه؟ فكره هنا هندخل بقى في ايه؟ في علوم والنور والضوء والوعي، نقول زي ما انت عايز. لكن بدون الهرم مفيش حياه على كوكب الارض. لكن اللي بناه ده، هل هو اللي بنى الهرم زينا ولا فضائي زي ما بيقولوا، ولا هو رب اصلا ومسؤول عن تطويرنا وخلقنا؟ دي الاسئله اللي لازم نسالها وما نخشاش من طرحها. هي الواقع بيقول كده. في حد عايز يقفل لك على الهرم ده ايه؟ سيبك من اللي هيطلعوا يقول لك اصل لقينا تربه العمال ولقينا برديه ميرر اللي متمسكين بيها ديت، والرسمه الثانيه ولد بيشرب سيجارتين بانجو في سقف الهرم، وبان علينا نقاش تعبان وكتب اسمه كده، قال لك خرطوش اهو للملك. يخرب بيوتكم، خرطوش ايه؟ هو الهرم اللي بنى الكلام ده كله عاجز انه يقول انا شخص. الموضوع خاص بينا احنا، المسؤولين عن تطويرنا احنا. مين هم مش موضوعنا دلوقتي.
ولا هنتكلم فيه، لكن ملوش علاقه بملك ولا بحد. حتى لما جه موضوع الملك في لوحه الحلم اللي بيسموها عند ابو الهول، انا هقول ابو الهول، انا ما اعرفش حاجه اسمها ابو الهول، بس بيقولوا ابو الهول، قال له مش عارف شيل الرمل من عليا وما اعرفش ايه. ما ايوه، ما تحط، انا ما بتكلمش على تحط، انا بتكلم على اللوحه لما بيقول ايه لوحه الحلم دي، لوحه الحلم لوحه الحلم بيقول له مش شيل التراب من عليا ولا خليك ملك والقصه دي. طب ما هو ده بيثبت ان في ناس جم عاشوا بعد كده من على المنطقه دي في الارض دي، وممكن يموتوا وممكن يتعمل لهم مقابر عمال، ما يبقوش هم يقول لك لا اصل ده كان بيديهم عشان يبنوا هرم. يا جماعه كفايه تهريج بقى، كفايه ضحك وخداع على الناس، ده بيضحكوا على الناس. هاتوا اثر ضخم اضيف جنب الهرم. الهرم كل مع بعض، فكره الاهرام سواء في الجيزه او في اي مكان مع بعض شبكه واحده، لكن ما تجيش تقول ايه لا ده كل واحد يجي يعمل واحد، لا لا. والا الضرب ده اللي بيحصل ليه؟ الضرب اللي حصل في الاهرام ده في ضرب حصل، وفي ستار جيت وحرب نجميه، وفي يعني ليله سوداء حصلت، ويقولوا للناس ان هي ايه هركب خماره بسيفين. احنا هنهزر، هركب خماره ايه بسيفين؟ هي دي الحروب اللي بيتصوروا انها قامت يعني؟ لا ده طبعا ده موضوع ضخم حصل ومش عايزين يقولوا للناس. ومنه وجود الزجاج الاصفر تحت مناطق كتير، ومناطق مباني جرانيت وعمدان سايحه، يعني معناها الطاقه اللي اتسلطت من الضرب موجود في الشرقيه كمان، موجود كذا حته. مش ممكن ده ايه ده فيه ايه ده؟ هو ده حصل من سيفين ومش عارف ايه الكلام ده. هم يقولوا طبعا اصل النظريه دي حكمه مسنوده، النظريه الرسميه دي هي مسنوده من الحكومات الكبيره والكبرى والصغرى، وهي مؤيده ما فيش غيرها. اي حد يشطح لا انت تعال انت بتقول ايه؟ انت بتهبد ايه؟ التفسير عملنا التجارب اهو، ويبدا يدخل لك في تجارب موضوع ميرر ومش ميرر، وتجارب نوبل اللي بيعملها لينر مارك لينر